واحد السلام عليكم حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا واحد النهار فنيون بغيت ن partager ه معكم. هاد اللقطات من الفيديو بعد ما تغدينا وارتاحينا، خرجنا نضربوا دوره في المول اللي كاين في بوسكوره. صراحة هذه la première fois باش نمشي ليه، داكشي علاش بغيت ن partager ه معكم. ايوا ما حنا كندورو كنستمتعوا شوية، جاتنا appel باللي العائلة غادي يجيو يتعشاو عندنا. ونخليكم هنا، وصلنا لل parking، يلا stationn ينا و هذا لتحت. دابا غادي نطلعوا للفوق، الفوق فاش كاينين المحلات وكاين ما يتشاف. المهم خليكم معايا حتى الاخير ديال la vidéo. المهم كاينين les marques بزاف، كاينه فلو، كاين مينيسو، كاين البلاصة الفضاء ديال الالعاب. اش كديري؟ فاش كيلعبوا. لعبي لعبي. المهم حنا هذه هي الحاجة اللي كتهمنا حنا les mamans، خصنا نخرجوا نستمتعوا، في نفس الوقت نحسوا باللي وليداتنا حتى هما ما مقصرينش من حقهم، حتى هما مستمتعين معنا. ايوا هذا مكان، هذا هو l'espace de jeux اللي كاين. هذا d'autres espaces، يعني كاين واحد الفضاء اخر ديناهم يلعبوا فيه ومن بعد جبناهم كيلعبوا هنايا. صراحة يعني فضاء زوين يستحق الزيارة. كاين هنا الفا 55 حتى هي. هذا مينيسو. هنا كاين ماكدو، هنا بركنا باش ناخذ la glace من ماكدو. وهنا اتصلوا بينا قالوا لنا راه العائلة غادي يجي. ايوا مشينا كنجريو. المهم خليكم حتى تشوفوا كيفاش gér ينا الوقت وكيفاش خرجنا روسنا. صراحة les produits ديال مينيسو تيعجبوني، فيه des choses cute ما كتلقايوش في اي بلاصة. فيها النسات ديال les bébés، داكشي فنيون كتعشقي غير من الشكل ديالو، كتعشقيه تاخديه. تيبانوا لك des objets simples ولكن فنيونين، يعني شي حوايج حلوين تاخديهم. هنا رجعنا ما تعطلناش، ما خلاوناش نستمتعوا صراحة باللحظة، ولكن جينا رجعنا للدار. ايوا الحاجة اللي سلكتنا هي الكوكوط، الله يخلف عليها. هاد ظلام الحال، هنا ظلام الحال. هانا لالا درناها في الكوكوط، طابت نص طيبو وهذا درناها في الطاجين. المهم dépann ينا روسنا ولكن جا بنين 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 بنين، جا واعر. قديت ال dessert. المهم هنايا راه درنا ديك الخدمة ديال الزربه. الاناناس كنبقى نصايب فيه، نشد فيه من هنايا، ما لقيتش الطبسيل واسع، ما عرفتوش فين طار. المهم قدمناه بديك الطريقة. وهنا المناضه، الخبز، طاجين، صافي الله يجعل البركة. حيت كما عرفتوا كانت غير يعني كانت الضيافة ديال على غفلة. وهكذا داز النهار ديالنا، نتمنى يعجبكم. ودرنا هنا شوية د الشليضه، المهم صحية هذا هو الاساس، mélange وصافي. هكذا داز نهارنا، وصلنا اخر الفيديو الماجي ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا كيفاش تسلكوا راسكم نهار يجوكم الضياف على غفلة، عليكم بالكوكوط والطاجين وزوقي وانت كي من الفوق، راه العراضه غدوز هي هذيك اللي ياكلها يشكرك من وراها. يلا خليتكم في راحة الله.